porque tengo que ir a Argelia. ازيكم؟ كوبا هي دولة من دول الكاريبي، هي جزيرة في البحر الكاريبي بس مختلفة عن أي بلد تانية في العالم. كل حاجة فيها قديمة جدا، شكلها ستيناتي وكل حاجة راجعة للخمسينات والستينات. كوبا ميكس ما بين اسبانيا وافريقيا في كل حاجة بقى، شكل بيوت، الناس، كل حاجة. مشهورة بثلاث حاجات: قصب السكر، القصب العادي ده، ورقصة الصلصة، والسيجار الكوبي طبعا. اللي عمل المشاكل دي كلها ان سنة 62 روسيا اتحالفت مع كوبا ضد امريكا، وهددوا امريكا ان هم هيضربوها بالنووي، والصواريخ دي هتطلع من كوبا. العالم كله عاش مرعوب 13 يوم، ولما روسيا رجعت في كلامها امريكا عملت حظر اقتصادي على كوبا ومنعت العالم كله ان هو يبعت لكوبا اسلحة، ومش بس اسلحة، ان هو يبعت لهم اي حاجة عموما. ومن 50 سنة مفيش اي دولة بتبعت لكوبا اي حاجة. السياحة في كوبا زي ما قلنا، الحلو في كوبا اصلا انك انت لما بتروح كوبا كأنك رجعت لفترة الستينات. انت رجعت بآلة الزمن، بشكلها، بألوانها، بأسعارها، بكل حاجة. فانت لو ما كنتش عشت الفترة دي من حياتك، دي فرصة جامدة جدا ان انت تروح هناك وتعيش التجربة دي وتشوف الدنيا كانت عاملة ازاي زمان. بس للأسف بقى في شوية حاجات كده ايه يعني بالنسبة لنا احنا هتضايقنا عشان احنا اتعودنا عليها، بس لما تروح كوبا لازم تاخد بالك منها كويس جدا. لانك انت مثلا لما تروح هناك لازم تاخد فلوس كاش معاك، لان الكريدت كارد بقى ومفيش اي تي امز، والكريدت كارد ده مش هيشتغل هناك اصلا، مش تلاقي حتة تدخله فيها حاجة صعبة جدا. فالتعامل بالكاش بس. مفيش انترنت هناك، هتلاقي انترنت طبعا بس هتلاقي انترنت في الاماكن العامه، مفيش في البيوت، مفيش في الفنادق، في الاماكن العامه بس، واماكن محدوده كمان. وعشان تجيب انترنت هناك فانت لازم تقف كده في طابور طويل جدا، تقف تاخد كارت عشان تدخل بيه على النت. في هناك غير الفنادق في كمان اير بي ام بي، واللي ما يعرفش اير بي ام بي ده اللي هو ابلكيشن عامله زي اوبر كده بس للبيوت. يعني مثلا انا عندي بيتي مش قاعد فيه اصلا، فبسيبه لحد مثلا يقعد فيه اسبوع، 3 ايام، شهر، الفتره اللي هو عايزها، وبحاسبه كانه فندق بالظبط. او كمان ان انا لو عندي بيت بس في اوضه ما بستخدمهاش، فالاوضه ديت هاجرها للناس برضو عن طريق اير بي ام بي، الابلكيشن بتاعت الموبايل. لو رحت كوبا وقعدت مع حد في بيته، راجل كوبي يعني او اسره كوبيه، وعملوا لك فطار مثلا الصبح، ما تستغربش ان الفطار هيبقى بسيط جدا، لان هم ما عندهمش الموارد اللي تخليهم يعملوا الفطار والحاجات اللي احنا بنعملها، يعني حاجات محدوده جدا. فبين لهم بقى ان انت مبسوط، يعني هيزعلوا. فده للاسف اللي يقدروا عليه، فبيعملوا اقصى ما عندهم. في عملتين في كوبا، عمله للناس المحليين وعمله للسياح. العمله بتاعت السياح اسمها كوكس، العمله بتاعت الكوبيين اللي بيصرفوها هناك اسمها بيسو مش بيسو. ندخل بقى في المدن بتاعت كوبا. هافانا، او بيقولوا عليه هناك هافانا. هافانا هي العاصمة، وهي متحاطة بالحصون والقلاع حوالين هافانا كلها. قلب مدينة هافانا اسمه بلازا دي ارماس، دي اقدم واشهر ساحة في هافانا. السياح بقى بيروحوا لها من كل حتة عشان هي دي المكان اللي هو ايه يعني ميدان التحرير، ميدان تقسيم، الحتت اللي هي مشهورة قوي يعني. بيبيعوا بقى هناك كتب، ناس بتعزف، بيبيعوا حاجات تذكارية، بيعملوا كل حاجة هناك. ساعات كمان بيبقى فيه اوركسترا تقف تقعد تعزف للناس كلها اللي موجوده هناك. ده غير بقى الكافيهات اللي هناك، المطاعم، الجناين اللي تقعد تتمشى فيها، كل حاجه حلوه هناك. انا عايزك بس تتخيل ان وانت ماشي كل ده الدنيا حواليك قديمه جدا، عربيات قديمه، لبس الناس قديم، كل حاجه قديمه. بعديها ممكن تتمشى وتروح ميدان الكاتدرائيه، وهناك في كاتدرائيه اسمها سان كريستوفر، دي تحفه معماريه رهيبه موجوده هناك من القرن ال17. هناك هتلاقي ناس بترقص صلصه، وهتلاقي ناس بتقرا الكف. والناس اللي بتحب القصور القديمه والجو ده، في هناك قصر اسمه قصر جنرالات، ده القصر اللي كان بيقعدوا فيه الحكام بتاعت هافانا زمان. القصر ده دلوقتي عملوه متحف عشان الناس تروحوا هناك، السياح بيحبوا يروحوه جدا. في كمان ميدان هناك اسمه سان فرانسيسكو، في هناك نافوره كبيره مشهوره، وفي كمان تمثال اسمه لا كونفرسيسيون. ده معمول التمثال ده عشان يفكر الناس دايما ان الحوار هو اهم حاجه، ان الناس تتحاور مع بعضها وتتكلم. وبمناسبة الموضوع ده، ان عشان مفيش نت هناك فالناس مش مكفية على موبايلاتها كده زي عندنا، فالناس بتتكلم مع بعضها. كمان عندهم التمثال ده فبيتكلموا اكتر، رغايين جدا. مشى بقى هناك، شوف الشوارع الملونة، البيوت الصغيرة، حاجة تحفة كده جميلة جدا. البلد مش هتلاقي فيها اعلانات في الشوارع اصلا، فانت عينك هتبقى مرتاحة وانت بتتفرج بقى على الحاجات اللي حواليك وعلى الطبيعة. الناس حلوة ورايقة وبيلعبوا مع بعض، هتلاقيهم في الشارع بيلعبوا شطرنج ودومنة،
ناس رايقه يعني. في غرب هافانا مبنى اسمه الكابيتوليو، ده كان مبنى الحكومه لحد الثوره الكوبيه سنه 1959. ده دلوقتي بقى مزار سياحي ومبنى شكله تحفه وطرازه قديم والناس بتحب تروحه كمان. حتى حوالين المبنى ده هتلاقي مباني كمان تحفه معمول الديزاين بتاعها بدقه رهيبه، حلوه من بره وحلوه من جوه، زي مسرح هافانا وزي متحف هافانا للفنون الجميله. المباني دي رهيبه. طول بقى ما انت ماشي هتلاقي صور للثوريين اللي كانت ايام الثوره الكوبيه سنه 59 زي جيفارا وزي كاسترو. ماتانزاس دي مدينه بتروح لها 12 ميل من هافانا، من وسط البلد بتاعت هافانا دي بقى عشان تنزل البحر هناك. دي بقى بلد الرومبا. تسمع عن الرومبا؟ رومبا هي دي بقى بلد الرومبا، ودي على الكاريبي يعني اللي هو بقى البحر التركوازي، الرمله الذهبي الرهيبه، الالوان اللي احنا ما بنشوفهاش دي بقى البلد دي مليانه مناظر طبيعيه رهيبه ومشهوره اصلا بالمنتجعات السياحيه. تقدر تعوم هناك في كهوف، والميه هناك مشهوره ان هي ساقعه والدنيا اصلا بتبقى حر، فالميه بتبقى حلوه قوي قوي يعني. الميه صافيه جدا. في نص كوبا بالظبط هتلاقي سانتا كلارا، مدينه سانتا كلارا، ودي بلد جيفارا. البلد جميله جدا، مشهوره بالبيوت الملونه، مشهوره بالطبيعه هناك الفظيعه. هتلاقي بقى صور جيفارا هناك معموله تماثيل على الحيطان في كل حته. كمان ممكن تروح سينفويجوس، دي المحافظه الوحيده اللي الستايل بتاعها فرنساوي، وده عشان فرنسا احتلت المكان ده وعملت فيها مدينه كامله كده. شكلها راقي جدا جدا وما فيهاش غلطه. هناك تماثيل كتير، مسارح، اوبرا. لازم تروح هناك قصر بالاسيو دي فاي. في فوق في القصر ده هناك كافيه ومطعم، فانت ممكن تروح تتغدى او تتعشى هناك وتطلع الروف تتفرج على منظر البحر من فوق. تروح بونتا جوردا تتفرج على شكل صف البيوت اللي على البحر هناك، حاجه رهيبه يعني. ممكن تتفرج على منظر الغروب من عند شاطئ رانسو لونا بيتش. لو بتحب الطبيعه روح لاجونا جواناروكا، دي حديقه كبيره انت ممكن تروح لها بمركب صغير عامله زي الغابه كده، فانت بتروح تتفرج في انواع طيور هناك نادره وتحفه. المعيشة بقى في كوبا، الكوبيين عايشين عيشة صعبة بجد، صعبة. كل حاجة ناقصة من السوق بسبب العقوبات الاقتصادية اللي عليهم من زمان جدا، فبالتالي في سوق سودا، والسوق السودا دي بتغلي الحاجة جدا على الناس بقى اللي بتعرف تهرب وبتاع، فبيبيعوا الحاجات من تحت لتحت كده. متوسط مرتب الكوبيين في الشهر هو $12 او بما يعادل يعني $12 في الشهر، وده مبلغ اهبل جدا يعني. بس في مقابل الصحة عندهم ببلاش، التعليم ببلاش، كل مواطن ليه وظيفة مضمونة، وكل حاجة كمان بتوفرها الحكومة، زي مثلا التموين مثلا عندنا في مصر في زيه هناك في كوبا. فالمواطنين هناك مش بيصرفوا قوي زي بقية الدول التانية، يعني مش محتاجين يصرفوا قوي لان الحكومة موفرة لهم حاجات على قد ما بيقدروا. في ناس كتير جدا جدا هناك بيعتمدوا على التيبس او البقشيش اللي الناس بتديه هناك، اللي هو السياح بالذات يعني اللي بيدوا التيبس. لو مثلا تور جايد او مرشد سياحي انت بتديله بقشيش، فهو مش هيحطه في جيبه ولا هيديه للسواق بس كمان، لا ده هياخده يوزعه على الشركة كلها، لان هم كلهم بيعتمدوا على البقشيش ده. مرتبات قليله. دايما السوبر ماركتس في حاجات ناقصه، الادويه ناقصه، كل حاجه ناقصه. غير الاستيراد هم كمان ما عندهمش بضايع كفايه ولا مصانع كفايه تصنع الحاجات دي، وكمان المكن اللي بيصنع الحاجات محتاجين يستوردوه هو كمان، فده كمان مش موجود، فالدنيا بايظه يعني. البضايع مثلا في السوبر ماركت هو نوع مكرونه واحد، نوع رز واحد، نوع خل واحد، كل حاجه نوع واحد، مفيش تنوع بقى، هو حاجه واحده كده هتاخدها. عربيات قديمه جدا ماشيه في الشوارع، حتى العربيات ديت المواطنين العاديين ما يقدروش يشتروا العربيات دي لان الصيانه بتاعتها غاليه جدا جدا جدا، فاللي بيجيبوها هي شركات سياحيه بتشغلها للسياح عشان يركبوا عليها ويلفوا البلد بقى في العربيه المكشوفه دي، فالشركات دي هي اللي هتقدر على الصيانه دي. الموضوع ده كمان عامل شويه شحاتين هناك كتير. انت لو رايح هناك سياحه فانت بتتمشى في الشارع، فمثلا لو لابس برنيطه مثلا زي دي، الشحات هيشوفك ويقول لك انا عايز البرنيطه دي لانها مش موجوده عنده اصلا. لو ماسك قلم بتكتب بيه هيبقى عايز ياخد القلم ده هو كمان. لو بتاكل حاجه غريبه مش عندهم هيطلب ان هو ياخدها منك. الشحاتين هناك بيختاروا الشحاته عن ان هم يشتغلوا، لان ببساطه الشحاته هتطلع لهم فلوس من السياح اكتر بكتير من الوظيفه اللي هتطلع لهم $12 في الشهر. وانت في كوبا هتجيب العمله اللي هي كوكس بتاعتهم اللي هي CUC عشان تصرف منها، وانت مش هتعرف ببساطه وبسهوله انك انت ترجع الفلوس تاني، فانت كل اللي هتغيره لازم تصرفه، مش هتعرف ترجعها لعملتك تاني. بس ما تقلقش عشان في حاجات كتير انت ممكن تشتريها هناك حلوه لاهلك بقى، لاصحابك، لاي حد يعني. زي مثلا انك انت ممكن تجيب السيجار الكوبي المشهور قوي ده يعني الفظيع ده. كوبا هم احسن ناس بيعملوا سيجار في العالم كله. او تشتري جرايد مثلا، الجرايد هناك شكلها والملمس بتاعها والحبر بتاعها هو القديم قوي قوي ده، فالوانها والوان الطباعه والمكن وكل حاجه قديمه، فانت بتاخدها تذكار كده عشان شكلها تحفه.
حتى لو مش فاهم اللي مكتوب ده يعني. بيبيعوا هناك لوحات وصور بتتعلق كده بالوان برضو الطباعه بتاعت زمان، عارف انت الستايل فينتج اللي احنا بنقول عليه دلوقتي فينتج، ده عندهم حاجه عاديه جدا هناك. ده الجديد. عندهم حبوب قهوه هناك من احسن القهوه في العالم، وكمان الجلود حلوه والكروشيه كمان حلو، فانت هتلاقي حاجات كتير تشتريها يعني. وبالرغم ان السيجار الكوبي اللي قلت لكم عليه من شويه ده هو من اكتر الحاجات اللي مشهوره بيها كوبا، الا ان المواطنين العاديين الناس الكوبيين ما بيشربوش السيجار ده لانه غالي عليهم، فده بتاع بره بس بيتباعت لبره. الناس الاغنياء الكوبيين هم الناس اللي بيبقوا شغالين بره وبيبعتوا لاهلهم فلوس عشان يصرفوا منها، هم دول الناس الاغنياء بقى هناك. المواصلات في هافانا في الاتوبيسات موجوده، بس انا من رايي انك انت ما تعتمدش على الاتوبيسات، لان الاتوبيس ما بيجيش في الميعاد اللي المفروض يجي فيه، فانت ممكن تفضل واقف مستنيه ساعتين ما يجيش، خلاص ما راح عليك ساعتين يعني. في موقع تريب ادفايزر ده انت ممكن تدخل فيه وتتفق مع سواق هناك من كوبا عشان يوصلك المشاوير اللي انت عايزها كلها. ده اوفر حاجه هناك، والموضوع امان جدا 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 ومضمون، وناس كتير جربته والدنيا لطيفه. وبلاش تأجر عربيه هناك، لانك لو اجرت عربيه هتمشي في الشوارع ممكن تلاقي شوارع مش متسفلته، شوارع مكسره شويه، فالعربيه ممكن تبوظ منك، فدي هتبقى مشكله تانية. بلاش خالص يعني. الامان في كوبا مشهوره بالامان بتاعها، امان جدا جدا جدا. طبعا ممكن يبقى فيه شويه سرقه بسيطه كده وانت ماشي في الشارع، بس ده مش الشائع هناك يعني، الدنيا امان يعني. مفيش هناك بقى ايه القتل والسرقه بالعنف وحد يثبتك والجو ده خالص، لا الدنيا امان. سو طبعا عموما الاحسن ان انت ما تمشيش مثلا في شوارع ضلمه يعني، خليك برضو محرص شويه، بس مش هتلاقي حد بينصب عليك ولا حد هيدي لك حاجه بسعر غالي وهي اصلا سعرها قليل. تقدر تفاصل عادي، تقدر تحاول تنزل في السعر شويه وقشطه والناس حلوه يعني. بس اهم حاجه ما تغيرش مثلا عمله مع شخص عادي في الشارع بيقول لك اغير لك عمله وتغير معاه، لان هيدي لك بسعر غالي شويه، فانت تقدر تروح لمكتب الصرافه تروح تغير من هناك، وده بيبقى تابع للحكومه. خلصت كوبا. لو عارفين اي حاجه عن كوبا اكتبوا لنا في الكومنتس وخلوا الناس كلها تعرف. شكرا جدا جدا لكل اللي بتساعدونا في الفيديو ده، جيفارا وكاسترو. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واستنونا في الحلقه الجايه من بيسوهات. استنونا في الحلقة الجاية من بيسوهات. واستنونا في الحلقه الجايه من يو اكس بالعربي.